Salut les filles, واش راكم؟ j'espère que vous allez bien. اليوم جيتكم في درس جديد ندير لكم المصطلحات الأساسية في الخياطة، مصطلحات تاع الخياطة للمبتدئات اللي ما يعرفوهمش. كي يسمعوا كلمة انفير، يسمعوا كلمة فوفيلي، كاين بزاف كلمات نستعملوها، مصطلحات نستعملوهم في الخياطة بزاف، ومبتدئات ما يعرفوش وشنو هما. تبعوا معايا، راح نبدا نوريكم بالمصطلح. اول مصطلح نبداو به هو لونفير اي لوندغوا، كيما حنا نقولوا بالعربيه ولا بالدارجه تاعنا الوجه والقفا تاع القماش. بون حنا عندنا كيما راكم تشوفوا عندي قطعتين هنا تاع القماش، عندي هذا ساتان، قماش الساتان ديالي. كي تشوفوا ماشي كيف تشوفوا الوجه ديالو هاوليك، هاو الوجه ديالو، وهذا القفه ديالو ماشي كيف هاو القفه وهذا الوجه، هذا جهه راهي رطبه وبغيونتي، وهذا القفه ديالو. هكذا قطعتين حنا كي نجو نفصلوا نحطوا الوجه مع الوجه تاعنا، دائما نحطوا القطعتين تاعنا وجه على وجه دائما، ونفصلوا القطعات تاعنا. واللي تتلف لها كي تكون تفصل وتتلف لها يكون القماش ديالها متشابه، راح نديرو كروه في القفا تاع القماش هكا، باش كي تفصلي وتحطي القطعتين تاعك هذا كيكون القماش متشابه. هنا عندي انا القماش ماشي متشابه ديالي ساتا هكا باش ما تتلف لكمش. داكوغ، هذا المصطلح الاول ديالي. نروحوا للمصطلح ايبانغلي. ايبانغلي كي تسمعوا كلمه ايبانغلي معناتها لي زيبانغ، معناتها الابر هادوك اللي يشدوا بهم القطعات القماش ديالنا مع الباترون. ايبانغلي نحكموا لي زيبانغل ديالنا ونحكموا القماش ونشدوهم فوالا هكا، مش معناتها ايبانغلي، ونشدوهم بالعرض، نشدوهمش بالطول باش ما تطيحش قطعه القماش تاعنا. كي نشدوهم منا كابابل تطيح لكم ليبانغ ديالكم يطيح لكم. دونك ايبانغلي معناتها بلاسي ليبانغل على قطعه القماش ديالنا كيما راكم تلاحظوا بهذه الطريقه. يعني نشدوا القطعتين مع بعض بليزيبانغ فوالا. مصطلح اخر اللي هو بيكي ولا اسامبلي، معناتها نحكموا هاد القطعتين تاع القماش ناسومبليوهم مع بعض، معناتها نحطوهم مع بعض باش نديروا لا كوتور ديالنا، باش نديروا الخياطه ديالنا بالماشينه ولا باليد. تكون عندنا اون فالور دو كوتور، الخط تاعنا تاع الخياطه، ونديروا الخياطه ديالنا. لا فالور دو كوتور ديالنا هي القيمه تاع الخياطه اللي نزيدوها، اللي نخيطوا عليها. حنا الخياطه تاعنا هذه الزياده تكون من 1 سنتيم حتى ل 3 سنتيم اللي نزيدوها، اللي نخيطوا عليها. دونك نكونوا درنا بون. حنوريكم الجهه منا، حنوريكم، حندير هنايا خط، راح ندير 1 سنتيم، ندير الخط ديالي تاع 1 سنتيم ونخيطو. هذا جيدا ويبان لكم في الصوره. فوالا هاو الخط ديالي. فوالا هنا نورمالمون في هذا الخط نحط لي زيبانغ ديالي كما وريت لكم. هذا هو لا فالور كوتور ديالي هكذا. فوالا عفوا، هذه لا فالور. هنا نخيطو، هنا نبيكيو بلا ماشين، هنا نخيطو. داكوغ، فوالا نحكم قطعه القماش ديالي بهذه الطريقه كما راكم تلاحظوا، ونحط البي دي بيش ديالي، لاحظوا هكا، ونتبعوا الخط ديالنا. كي نلحقوا لي زيبانغ راح نحو الايبانغ ديالي هنايا هكا، ونكملوا نخيطوا بهذه الطريقه. داكوغ، نتبعوا الخط ديالي. فوالا هاي ليك قطعه القماش ديالي انا خيطها كما راكم تلاحظوا. هاي ليك هنا راهي مغلوقه الخياطه ديالي، هاي ليك راهي مغلوقه، وهنا عندي هذه
لا فالور كوتور ديالي اللي زدناها. هذه هي لا فالور كوتور ديالي. ولا فالور كوتور ديالي قيمه الزياده تاع الخياطه ديالي تكون هكا كي نحدو تكون يا مفتوحه هكذا تبقى مفتوحه، يا نديروها كوتور فيرمي نخيطوها مش من جهه لا دغوات ولا لا غوش، نديروها هكذا تقعد هكا كي نحدو. داكوغ، هذه هي لا فالور كوتور ديالي، هذه قيمه الخياطه ديالي. نروحوا لمصطلح اخر اللي هو سورجيتي ولا سورفيلي. سورفيلاج ولا نديرو سورجي في لا سورجيتاز. احنا هاد لا فالور كوتور ديالنا هي هنا باش ما تقعدناش هاد الخيوط هادوما باش يكون عندنا فينيسيون شابه. هاد الخيوط يقعدوا هكا خارجين يطيروا، ومن بعد كيقعدوا حتى تتحل الخياطه، يلحقوا حتى الخياطه هذه تبدا تتحل وتفسد لكم الملابس ديالكم. شوفوا كيفاش راكم تشوفوا راكم تلاحظوا جامي تقعد لا فالور كوتور هكذايا. لازم نديروا لها سورفيلاج ولا سورجي، نديروا لها سورجي. داكوغ، بلا ماشين ولا باليد. انا راح نوريكم بلا ماشين وشوفوا معايا. شوفوا معايا انا راح درتو بلا ماشين وجيت لكم. شوف هذا هو السورفيلاج ديالي باش تبقى تجي فينيسيون شابه. الجهه الاخرى خليتها هكا باش تبان لكم مليح. دونك اذا حبيتو نوريكم كيفاش ديروا هذا السورفيلاج باليد قولوا لي، خبروني في التعليقات هكا باش نوريكم في فيديوهات القادمه. داكوغ. مصطلح اخر اللي هو فوفيلاج ولا باتير. كي تسمعوا كلمه باتير ولا فوفيلاج نوريكم واش معناتها هذا المصطلح. كي يكون عندكم قماش خفيف كيما هذا ساتان زعما خفيف، ولا يكون عندكم فولار ولا لا موسلين، ما تحكموش بلي زيبان كيما وريت لكم قبيله، راح تحكموا ديروا كيما نقولوا حنايا فوفيلاج. ديروا هذا الفوفيلاج. بون راح نوريكم كيفاش ديروا فوفيلاج. راح نزيد نحكم القطعه تاعي منها، راح نحكمها، راح ندير خط، راح ندير لا فالور كوتور ديالي هكا. راني دايره انا 1 سنتيم فالور كوتور ديالي، وندير نوريكم كيفاش ديروا فوفيلاج. شوفوا كيفاش ديروا فوفيلاج. فوفيلاج معناتها ديروا تحكموا البره ديالكم، الابره ديالكم، ديروا الخيط ديالكم، ديروه على واحد، ديروا العقده ديالكم. شوف راني دايره هذه مفتوحه، خيط راهو على زوج، بصح هنا الخيط جهه مفتوحه طالعه قصيره، وجهه راهي مفتوحه على واحد، راني عاقده الخيط ديالي على واحد. هذا واش معناتها فوفيلاج. دوك تشوفوا ديروا تخيطوا عادي، ديروا دي بوين كبار. شوفوا كيما راكم تلاحظوا ديروا دي بوين كبار. اللي حبت باش ما تتلفلهاش تحكم بلي زيبانغل. اول حاجه كيكون القماش ديالكم خفيف بزاف، سورتو المبتدئات اللي ما يعرفوش، لازم لكم هاد الطرق. هلا تحكموا ديالكم قطعتين تاع القماش مع بعض وتبداو تشدوا تخيطوا عادي نورمال. والخط تبعوا الخط ديالكم برك، بصح ما تخيطوش سوا مع الخط، خيطوا فوقو ليجيرمون باش كتخيطوا من بعد بلا ماشين ما يتواساش، باسكو هذا ما يتعقد لكمش مع بعض، باسكو هذا يتنحى من بعد. شوفوا عقده هكذا هكذا، هذا يتنحى من بعد في لا ماشينه. هذا باش تشدوا القماش ديالكم برك باش تقدروا تخيطوا بلا ماشين. شوفوا وديروا دي بوين كباره، ديروا دي بوين كبار. انا ما ننصحكمش المبتدئات تخيطوا ديريكت هكا قطعتين القماش تشدوا بلي زيبانغ كذا. توجور ديروا هذه الطريقه تاع الفوفيلاج. توجور كي توالفوا تتعلموا تولوا تتحكموا في القماش ديالكم، تولوا تقدروا تحكموا غير بلي زيبان، وبعد بالعقل تولوا مام لي زيبان تستغناو عليهم. فوالا ما تتسرعوش برك في الخياطه، تشدي قطعه القماش ديالك وتحكمي لا ماشين ديالك وتروحي ديالك زيد هذا خطا كبير ديروه مبتدئات، خطا كبير ديروه. فوالا هذا هو لو بوين دو باتي ديالي، هذا هو الفوفيلاج ديالي. هكذا وتعقدوا هنايا الطرف باش ما يتحل عاودش يتحل لكم، تعقدوه عادي. ومن بعد كي تكملوا الخياطه ديالكم بلا ماشين راح تنحوا هذا الفوفيلاج.
داكوغ. فوالا نحو لي زيبانك نسحقوهمش هنا. فوالا ها كيما راكم تلاحظوا هذا هو الفوفيلاج ديالي. عادي شغل الخياطه عاديه، برك الخياطه على واحد باش تساعدكم باش ما تجيكمش جهه طالعه على جهه في لا ماشين كي تجوا تخيطوا في القماش. فوالا يكون خفيف ليجامون هكذا كيما راكم. هذا هو بوين دو باتي ولا فوفيلاج. مصطلح اخر اللي هو باترون. باترون كما فهمتكم درت لكم فيديو اللي تحب تروح تشوف الفيديو اللي درتو تاع مفهوم الباترون. كما قلت لكم فهمتكم كي تسمعوا كلمه باترون معناتها هو قطعه تاع البابي اللي نديروها اللي نجسدوا الجسم تاعنا، اللي نحطوا المقاسات عليها، نجسدوا الجسم تاعنا على البابي هذاك باش نخرجوا باش نقدروا نفصلوا الملابس ديالنا اللي رانا حابينهم. مصطلح اخر اللي هو ليكرون. كي تسمعوا ليكرون واش معناتها؟ ليكرون معناتها ليكرون ولا تسمعوا دي غارنير، كلمه دي غارنير ولا ليكرون. هاد ليكرون حنايا كي تكون حاجه عندنا مدوره، كي تكون خياطه في الرقبه ولا الخياطه تاع لي ديكوب هادوك ما كي تبليا هنا كي تبلي القطعه ديالك عادي نورمال تحل نورمال عادي. بون راح نعاود نحلكم هاد الفوفيلاج باش نعاود نفهمكم مليح. فوالا كي تحلوا القطعه تاعكم هنايا عادي، هنايا ما كاش بروبليم، ما كاش عفسه معوجه ولا بصح كي تكون حاجه مدوره لي فالور كوتور ديالكم راح تكون عفسه بومبي. شوفوا معايا هنايا في هذه القطعه تاع القماش هاي لك عفسه مدوره ما تقدروش تبليوها. نجيكم دوك نحلها لكم باش تشوفوا. لاحظوا معايا نحلها لكم احسن باش تشوفوا قطعه القماش تاعي. بون راني مخيطتها. فوالا فوالا لاحظوا قطعه القماش ديالي هذه انا كي نطبقها هنايا شوفوا كيفاش تجيني هنا بومبي معوجه كامل. بصح انا عندي هنا باغ اكزومبل عندي لا فالور كوتور ديالي 1 سنتيم. راح كي نقول لكم دي غارني معناتها تنقصوا قيمه تاع الخياطه ديالكم، تنقصوها ديروها على 2. عندي 1 سنتيم راح تخلو غير 0.5 دي غارني معناتها هكا. معناتها هذه هي دي غارني لا فالور كوتور ديالكم. نقصوا لها باش تقدروا تبليوها باش تجيكم خياطه شابه. فوالا هكا كي تبليو مازالت عندنا هذاك الاعوجاج. هنا واش معناتها كرونتي نكرونتي هنا راح نحكموا المقص ديالنا ولا اي حاجه راح نديروا هكا خياطه هذه هكا. ما تقيسوش تكونوا بعاد على الخياطه باش ما تحللكمش. دونك ديروا هكذا ديكرون هكذا. فوالا في الجهه المدوره هادو كيما يكونوا عندكم لي ديكوب ولا تكون عندكم الرقبه ليسونسيال حاجه المدوره ولا البانس تاع لاطاي. فوالا هكذا كي تكرونتيو شوفوا من بعد كي تحدوا تجيكم بيان تتحل، ما تجيكمش هذاك الاعوجاج كامل، تجيكم مدوره بيان. داكوغ هذا هو واش معناتها دي غارنير واش معناتها ليكرون. مصطلح اخر هو لو دروا دفيل. كيما وريت لكم في الفيديوهات السابقه تاع لي باترون فهمتكم واش معناتها دروا دفيل. دوك هنا نوري لكم على قطعه القماش دروا دفيل. هاولي كيما تشوفوا الباترون ديالي هذا تاع لا جوب هاوليك انا لو دروا دفيل. قلت لكم لو دروا دفيل في الباترون يجي موازي مع خط الوسط، بصح في الباترون هنا علاش تسحقوه في الباترون لازم يكون موازي مع لا ليزيير، يكون موازي مع لا ليزيير. واش معناتها لا ليزيير؟ كي تمسوا عندكم نقاط هنا اذا راكم تشوفوا معايا هاد النقاط اللي راكم تشوفوا فيهم هنايا كاين نقاط هنايا ما على باليش دوك اذا يبان لكم. شوفوا هنايا هاملك هنا تاني ماهمش يبانوا مليح نقاط. فوالا هاملك كي تمسوا القماش ديالكم شوفوا النقاط هذوما كي تمسوا القماش ديالكم راح تمسوا
الجهه المحببه ديالكم، تحسوا بلي شغل حبيبات هكا، هذيك الحبيبات هما الوجه تاع القماش. داكوغ. والجهه المسطحه هذاك هو القفا تاع القماش. هذه هي لا ليزير تاعنا. دونك انا نعاود نرجع لكم لدغوات فيل، نحط الباترون ديالي موازي مع لا ليزير ديالي. فوالا الباترون ديالي كامل نحطو موازي على لا ليزير ديالي. ما لازمش يتحط معوج هكذا، ما لازمش يتحط هكذا وباترون واحد اخر يتحط هكا باغ اكزومبل، نو غلط، لازم يكون موازي مع لا ليزير هكا. عندنا مصطلح اخر اللي هو لو بيي. لو بيي كيما راكم تشوفوا هنا، كيما قلت لكم نحطوا على واسمو الباترون ديالنا مقابل لا ليزير. شوفوا القماش تاعنا كيفاش يكون عادي هنا، ويكون هنايا راكم تشوفوا القماش ديالي. كي نحطوا كي تسمعوا كلمه تفصلوا حاجه اون بي، تفصلوا حاجه اون بي، زعما هذا هو لو بي ديالي. راح نطبقوا القماش تاعي بهذه الطريقه. تشوفوا القماش تاعنا يكون شويه الاستيكي. علاش نفصلوا اون بي؟ كيكون الباترون تاعك، كيكون لا جوب تاعنا ماشي هذا دغوات، يكون لا جوب ديالك مدور او فورم ولا في حاجه دائريه. هنا يجيني دائري، فوالا يتفصل اون بي، يتفصل هكا. نحط الباترون ديالي هكا في لي جوب اون فورم، داكوغ، نحطو هكا. تما تولي لا ليزير تاعي هنايا ما نتبعوهاش، نتبعوا لو بيي ديالي. هذا خط البيي ديالي. علاش حنايا عندنا البيي اللي نستعملوه في الرقبه، البيي اللي يتباع عند لي ميرسوري على المصطلح تاع البيي. هذا هو البيي ديالي اللي نستعملوه، اللي نشروه عند اللي يبيع لوازم الخياطه. هذا هو البيي ديالي. شوفوا كيفاش جاي هاكم، نستعملوه في الرقبات. فوالا علاش حنا ما نديروش انوغلي ولا نديرو في الرقبه خياطه هكاك عاديه، نديرو ان بي باسكو الرقبه تاعنا حاجه مدوره. حاجه مدوره لازم يكون عندها اتساع. كي ديري البي ديالك لازم تكون المساحه مرتاحه باش تقدري باش تخرج لك الرقبه ديالك هذيك المدوره تخرج لك بيان. داكوغ. هذا هو مصطلح البي. مصطلح اخر اللي هو لوغلي. لوغلي اللي هو الخياطه لا فينيسيون الاخرى تاع اللباس ديالنا. كي نخيطوا حاجه ونكملوها، نخيطوا الاطراف ونخيطوا كل حاجه، راح نديروا لوغلي من تحت. لوغلي اللي هو قطعه اللي هو توجور نديروا له 1 سنتيم ولا 0.5 1 سنتيم. ماجوريتي كاع تاع الملابس ديالهم 1 سنتيم. 1 سنتيم ديالنا راح تجينا هكا ونخيطوا لوغلي. دوك نوريكم الطريقه. شوفوا معايا، جبت لكم قطعه ملابس نوري لكم لو بي. هذه الرقبه ديالي، هذا هو لو بي كيفاش يجي في الرقبه. فوالا كيما وريته لكم، هاوليك يجي هكا. هذا هو، ويقدر يجي باوتر فاسون. فوالا هذا هو البي ديالي. وراح نوريكم كيفاش يجي لوغلي ديالي. فوالا هاوليك لوغلي كيما راكم تلاحظوا. تقدروا ديروا لوغلي من طبقه القماش تاعكم طبقوه على زوج، ديروا خياطه. هنا عندي 0.5 كما راكم تلاحظوا في الصوره، هنا طبقوه على زوج، ولا ديروا سورجي وطبقوا الخياطه ديالكم عادي نورمال. داكوغ. هذا هو لوغلي ديالي اللي يجي في نهايه الملابس ويجي في اليدين. هذه هي قطعه الملابس ديالي مع الاخر ديالها في الطول ديالها. داكوغ. مصطلح اخر اللي هو ابليكي. معناتها اون ابليك معناتها قطعه قماش تحطوها على قماش اخر. باغ اكزومبل انا عندي هذه القطعه راح نحطها على قطعه قماش تلفتوها لي على قطعه قماش اخرى. هذا هو واش معناتها ابليك تطبقوها، تحطوها، تخيطوها سواء بالماشينه سواء باليد وتحطوها على قطعه قماش اخرى. داكوغ. هذا هو المصطلح. مصطلح اخر اللي هو لو ميتراج. لو ميتراج اللي هو طول القماش تاع القطعه اللي راح نخيطوها ولا نفصلوها. دوكا باغ اكزومبل عندكم قندوره فيها 2 مترات ونص ولا 3 مترات ونص، معناتها الميتراج تاعها هذاك هو اللي راح يكون 3 مترات ولا 2 مترات ونص اللي تمدوه للزبونات تاعكم باش تشري القطعه تاع القماش. مصطلح اخر اللي هو لو سونس
دو تيسو. لو سونس تاع القماش واش معناتها؟ جهه تاع القماش معناتها كاين قماشات تفصليهم، تحطي الباترون تاعك تفصليهم بجهه واحده، كاين القماشات اللي تقدري تقلبي عادي. دونك باغ اكزومبل اللي عندهم ان سونس كيما القطيفه، كيما الساتان، كيما الفورور، هادوما ديروهم في جهه واحده، ما تقدروش ديروهم في جهه اخرى باسكو باغ اكزومبل القطيفه راح تكون جهه فونسي وجهه كلير. دونك اذا فصلتوهم جهه مختلفه ديروا في بالكم باللي القطعه تاع الملابس تاعكم راح تخرج لكم باناشي. داكور، شوفوا معايا كي نحطو هنا هاي لك لو سونس تاع القماش، نحطو القماش تاعي هكا في نفس الاتجاه، في نفس الاتجاه ونفس ضغوات فين. كي نقول لكم اللي ما عندوش ان سونس القماش ديالنا تقدروا تفصلوه عادي، تقدروا تفصلوه هكا، تقدروا تفصلوه هكا نورمال. دونك كي تشوفوا دوك نوريكم في الساعه هنايا، الساعه شوفوا معايا، شوفوا معايا كي تحطوا هاد القطعه هكذا ولا تحطوها هكذا ساتا توجور. راني قلت لكم الساتا القطيفه ساتا تحطوا هكا. عندنا جهه تاع بغيونس كي تولوا تشوفوا جهه هكذا، وكي تولوا تقلبوه شوفوا كيفاش الجهه تاعكم تولي عندكم جهه كلير. ما باليش اذا يتبان لكم ولا واضحه في الصوره هنايا، لازم تحطوا تشوفوا القماش تاعكم هكا بهذه النظره، تحطيه وتشوفيه بهذه النظره، ومن بعد تقلبيه وتزيدي تشوفي القماش تاعك بهذه النظره الجهه. عندنا جهه كلير وجهه فونسي. دونك تحطوا القماش تاعكم الباترون تاعكم في القماش تحطوه هكذا. واللي ما عندوش ان سونس تقدروا تحطوا الباترون ديالكم هكذا، تقدروا هكذا. داكوغ، هذا هو لو سونس تاع القماش. مصطلح اخر اللي هو لابنس. لابنس كيما وريت لكم في التمرين تاع لا جوب، في الدرس تاع لا جوب، كيفاش تحطوا لابنس ديالكم على القماش على لا جوب ديالكم. هاي اللي تطراسيوها ما تطراسيوهاش بالستيلو، انا وريت لكم هكايا بالستيلو باش تبان، هي تطراسيوها لاكري تاير ولا لاكري نورمال. دونك تطراسيوها هكذا وشوفوا كيفاش نوريكم. شوفوا معايا فوالا، هاي ليك طبقوها على 2. لازم هذا الخط يجي في الوسط وهذا الخط يجي سوا مع الخط اللي من الجهه المقابله. تحكموها بلي زيبانك اللي متتلف لها وما تقدرش تشدها، دير فوفيلاج. وريت لكم واش معناتها كلمه فوفيلاج، اللي تقدر عادي تحكم غير بلي زيبانك ديالكم هكا. دونك نوري لكم كيفاش تخيطوها ونوري لكم كيفاش تخرج. داكوغ، تبعوا معايا مليح. بون لي زيبانغل ديالي شويه فوالا هكا تشدوها بلي زيبانغل وتخيطوا. تبعوا معايا نوريكم كيفاش تخيطوها. شوفوا معايا جيتكم لا ماشين نوريكم كيفاش تخيطوا لا بانس كيما وريت لكم في الخياطه تاع لي فالور كوتشور. تحكموا تبعوا الخط ديالكم فوالا، كي تلحقوا تنحوا لي بانغل ديالكم وتخيطوا فوالا. لازم ما تخرجوش على الخط فوالا. نكملها ونوريها لكم. فوالا لي في هاي ليك لابنس ديالي كيفاش تتخيط. ديروا في بالكم ديروا في حسابكم كومسي هذه هي لا جوب ديالكم. هاي ليك لابنس كيفاش تتخيط فوالا. هاي ليك تتخيط من الجهه الاخرى كيف تتخيط. بون خرجت انا شويه على الخط مي انا درتها لكم ابي بخي هكا باش نفهمكم كيفاش. كي تقلبوا هذا يجي من القفه تاع القماش. الوجه تاعنا هاو ليك اللي يكون هاو زعما لا جوب ديالي. هاو الوجه هنا تتحدد وتجي مسطحه ما تبانش كاع، تجي هاي ليك لاباس ديالي. شوفوا فوالا كيما راكم تلاحظوا ما تبانش كاع، تبان خياطه برك. هاي ليك وهنا تحدوها من جهه هكا ولا من هذه الجهه. داكوغ، هذه هي لابنس ديالي. نروحوا اللي في الاخر مصطلح اللي هو لي بوين دو كوتور. لي بوين تاعنا تاع الخياطه عندنا دي بوين صغار وعندنا دي بوين كبار وعندنا دي بوين موين. عندنا لي بوين صغار كما راكم تلاحظوا في الصوره هنا، راكم تشوفوا هذا الخط ديالي فيه دي بوين صغار. بون هذا لي بوين صغار ما نسحقوهمش بزاف في الخياطه باش ما يصعبوناش، ماشي ما يصعبوناش، باش ما يزيروناش الملابس تاعنا. وعندنا لي بوين كبار هم كما راكم تلاحظوا هنايا دي بوين كبار. هادوما لي بوين كبار نسحقوهم في الخياطه، نسحقوهم بالك في لي دغا يكونوا لي بوين كبار في هذوك العفايس. ولي بوين موين حنا اللي نسحقوهم في الملابس تاعنا لي بوين موين بالارقام. انا عندي هنايا درت 3.5، هنا درت 5، وهنا درت 2.
هادو هما لي بوين ديالي اللي نسحقهم. وعندنا بوين اخر اللي هو بوين داغي. بوين داغي اللي هو يجي في اول واخر الخياطه ديالنا، اللي نغلقوا به الخياطه ديالنا، تلقاوه كامل في الماشينه كاع عندكم في الماشين. بوين داغي تبداو به وتكملوا به باش تغلقوا الخياطه ديالكم باش ما تتحللكمش. هادو هما لي بوين ديالي تاع الخياطه. هادو هما المصطلحات ديالي اللي خيالتهم لكم لنهار اليوم. ان شاء الله نكون فدتكم، وان شاء الله تستفادوا معايا. نقول لكم تهلاو في روحكم وبقاو على خير في الفيديو القادم. ما تنساوش تشتركوا في القناه اللي مازال ما اشتركش في القناه، وديروا جيم للفيديوهات تاعي باش نتواصل معكم، باش نزيد نعطيكم المزيد والمزيد من المعلومات. وخبروني في التعليقات اي معلومه ولا اي حاجه حبيتوا تستفادوا بها. بقاو على خير، سلام.